وسهلا فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامجنا قصص كافيه. مثل ما عودناكم بكل حلقة جديدة شخصية جديدة، واليوم ضيفتنا هي شروق الحمايدة. أهلا وسهلا فيكي شروق. أهلا نور، يسعدك. شرفتينا، وبالبداية خلينا نشرب معاكي فنجان قهوة. شروق، من هلأ لحتى تبرد قهوتنا شوي حنلعب معاكي لعبة أسئلة سريعة وصغيرة. بتحبي القهوة السادة ولا الحلوة؟ سادة. السادة. التركية ولا الأمريكية؟ تركية. الشوكليت ولا الفانيلا؟ شوكولات. شوكليت. مالح أو حلو؟ مالح. مالح. تصحي بكير ولا متأخر؟ بظروف الشغل بصراحة بكير. بكير. بتحبي الكتب العلمية أو الروايات؟ العلمية أكثر. العلمية. الصيف ولا الشتاء؟ شتاء. تحبي السفر ولا الشغل؟ السفر والشغل، بس إنه السفر أولوية أكثر. تحبي تحضري المسلسلات ولا الأفلام؟ لا مسلسلات ولا أفلام، بحب الإشي اللي عملي أكثر بصراحة، يعني الاثنين ما بحضرهم. أوكي. yeah. طيب بتفضلي إنه تشتغلي فريلانس أو بوظيفة ثابتة؟ دائما بحب الاطلاع أكثر والتجارب أكثر، فالفريلانس بوفر لنا هاي المساحة. حلو كتير. طيب بتشوفي النص المليان ولا الفاضي من الكاسة؟ الاثنين. جميل. طيب هلا احنا حنشوف تقرير مع المشاهدين بسيط من الشارع عن موضوع حلقتنا لليوم، وخلال هذا الوقت انا وياكي حنشرب قهوه سوا. تفضلي قهوتك. شكرا لك. لا مو كلها صحيحة، من 60 ل 70% صحيحة حسب الخبر. يعني هلا هذا بيرجع ممكن من وين عم تتلقي الاخبار ومصدر الاخبار طبعا. التوعية اللي بتصير بالمدارس، الجامعات، وسائل التواصل الاجتماعي. أكيد طبعا زي السوشيال ميديا، المدونات الإلكترونية والسوشيال ميديا. بداية شروق، خلينا نبلش معاكي بفقرة الأسئلة الشخصية يلي بتتعلق بحياتك. ممكن تعرفينا أكثر عن حالك؟ مين هي شروق وشو أكثر إشي حابة توصل له بحياتها اليوم؟ في البداية أنا شروق الحمايدة من محافظة الطفيلة، دارسة برمجة في جامعة الطفيلة التقنية. انطلقت بصراحة بالأعمال التطوعية من 2013 وكان عندي العديد من المبادرات. هاي المبادرات اللي بحسها هي الشغف وهي الروح للشباب الأردني، بحيث إنها مساحة بتخلينا إحنا نطور من فكرنا ونطور من المساحات العقلية الموجودة عندنا. هذا الإشي اللي خلى عندي كشروق الحمايدة حافز أكثر في العمل التطوعي. حلو كتير. طيب شو كان دور طفولتك ونشأتك في بناء شخصية شروق حالياً؟ ممكن إحنا فتيات الجنوب بنتعرض لكثير ضغوطات كفتاة، بحيث إنه ما في مساحات كثيرة إنك أنت تقدري تتحكمي فيها. فكانت شروق الحمايدة كلمة لا دائما بتواجهها، إنه لا دراسة، لا شغل، لا بعرف شو. فهذا الأمر خلى عن شروق الحمايدة تبني شخصيتها القيادية منذ الصغر. فكنت بصراحة هاي الكلمة أكثر تحدي كانت لشروق الحمايدة. وأكبر المخاوف اللي بتواجهك؟ بصراحة المخاوف كنت أنا أحبها كثير، لأنها هي اللي بتخليني أكسرها، بحيث إنه يكون في فرصة من كل إشي تحدي، من كل إشي خوف، إنه يكون في عندي فرصة لأطور حالي فيها. يعني ما عندك خوف من شيء محدد؟ لا. حلو كثير. ممكن تعرفينا أكثر عن قصة مشروعك وتحكي لنا عنه وكيف بلشتي فيه؟ هلا قصة المشروع بصراحة بلشت هي النواة الأولى لإله نور من خلال مبادرة جدا بسيطة، وأنا سنة ثانية بالجامعة، بحيث إنه لقيت الأطفال الملاذ الوحيد لهم للأسف هو الشارع في محافظة الطفيلة. فكنت أروح من الجامعة لعند مركز ثقافي بمحافظة الطفيلة لحتى أعلمهم برمجة. فكان هذا الإشي الانطلاقة والنواة البسيطة وصلتنا لحتى نطلق مبادرة المبرمج الصغير اللي حصلت على المركز الأول في المسابقة الوطنية للريادة المجتمعية على مستوى المملكة. بعد هيك أطلقنا فاميلي تك. لاحظنا بصراحة مش فقط الأطفال مش قادرين يستوعبوا التكنولوجيا ويتعاملوا معها، أيضا العائلات مش قادرة تستوعب كيف إنها تتعامل مع أطفالها في البيئة الإلكترونية والبيئة الرقمية. ففاميلي تك صارت تتعامل مع الآباء والأمهات والأطفال. وبعد هيك وصلنا لمشروعنا اللي هو حاليا العيادة القانونية الرقمية، وهذا أول مشروع بالعالم بعد البحث الطويل عن هذا الموضوع. فكانت العيادة القانونية الرقمية كيف نوصل لفضاء إلكتروني آمن لكافة المجتمع وكافة أطيافه. طيب أنا لفتني اسم العيادة القانونية الرقمية. ليه العيادة القانونية؟
ليه العيادة القانونية الرقمية؟ بالبداية هي لها هدفين رئيسيات. أول هدف هو كان كيف إحنا نوصل لفضاء إلكتروني وبيئة إلكترونية آمنة لمجتمعاتنا، كون نسبة الجريمة الإلكترونية كانت في ارتفاع جدا كبير. فهذا الإشي بصراحة حمل شروق الحمايدة والناس اللي عم بيشتغلوا بفيلد التكنولوجيا مسؤولية كثيرة، إنه كيف إنه نخلي فضاء إلكتروني آمن. بنفس الوقت في هدف ثاني، كونه إحنا من محافظة الطفيلة والأعلى نسبة للأسف بالبطالة، كيف نمكن الشباب والأطفال إنهم يتوجهوا للتخصصات التقنية، بنفس الوقت يمتلكوا أدوات رقمية تساعدهم في حياتهم العملية وحياتهم مع مجتمعاتهم. ممكن تحكي لنا أكثر شو بتقدم العيادة القانونية الرقمية؟ هلا العيادة القانونية الرقمية فيها 7 أقسام رئيسية. أول قسم هو التأهيل والتدريب، بندرب على عديد من المواضيع منها التربية الإعلامية والمعلوماتية. القسم الثاني في العيادة القانونية الرقمية عندنا مساحات حوارية آمنة، وإنه بيكون 1 to 1، يعني حدا من مستشارين العيادة القانونية الرقمية مع حدا ممكن بده يتعلم تقنية جديدة أو حدا واقع عليه جريمة إلكترونية وحابب هو يحكي لنا ويفضفض لنا عن هذا الموضوع اللي هو عم بيتعرض له. والثالث قسم ممكن نحكي إنه هو بروفايلي، عم بنشر كثير فيديوهات بحيث انه يحافظ على خصوصيتنا ويعطينا ادوات ممكن هي تحافظ على خصوصيتنا بالفضاء الالكتروني. وعندنا قسم جدا كبير هو الاعلام المجتمعي، وقديش احنا الرساله الاعلاميه صارت بصراحه هي في سهوله ان ننشرها، لكن كيف نكون حذرين ونتعدد في المصادر من خلال الاعلام المجتمعي. بالاضافه لقسم استشارات جدا كبير من خلال انه هدول الشباب اللي احنا ممكن 15 شاب وشابه في العياده القانونيه الرقميه حاليا هم مستشارين قانونيين، في منهم اشخاص وفي مستشارين في المجال التكنولوجي، في قسم دراسات رقمية، بالإضافة للعديد من الأقسام ممكن تطول هاي الأقسام إذا بدي أحكي عنها بكل التفاصيل، لكن في لنا صفحة على الفيسبوك ممكن إنكم تتابعوها وتعرفوا أكثر عن العيادة القانونية الرقمية. طيب شروق، شو هي الصعوبات اللي واجهتك ببداية طريقك أو ببداية مشروعك؟ هلا بالنسبه للصعوبات بصراحه كان في تحديات كثيره، بحيث انه انا بتذكر انه ببدايه المشروع بالمبرمج الصغير كان في عندي 33 طالب عم بيتلقوا التدريب، لكن بالمقابل كان في عندي فقط 4 اجهزه. لكن هذا الشيء ما خليناه تحدي، انا حكيت لك بالبدايه انه احنا بنخلق من كل التحديات فرص، بحيث انه كنا نشاركهم بالاجهزه الخلويه، ممكن انه نبرمج في اي ادوات ثانيه تكنولوجيه، بحيث انه يكون في عندهم اكثر من طريق نحو الفضاء الرقمي. جميل كتير. وشو كان أكبر دافع حفزك لتكملي مشروعك؟ اللي أكبر دافع حفزني لأكمل المشروع بصراحة هو قديش إحنا بحاجة في مجتمعاتنا إنه ننظر للآخر، إنه كان في كثير بصراحة فتيات بينحرموا التعليم، كان في كثير في أطفال بتسربوا من المدارس بسبب بصراحة التلقين الموجود عندنا. ففيلد التدريب هو مجال كثير كبير، بحيث إنه كنا نستخدم استراتيجيات اللعب مع الأطفال لأنهم يكملوا البرمجة، وكان في ضعف للأسف عندهم باللغة الإنجليزية، لكن هذا الإشي حولناه كمبادرة المبرمج الصغير وديجيتال ليجل كلينيك أيضا لفرصة، بحيث إنه إحنا نعرب الأشياء الموجودة وتكون هي سهلة عليهم من خلال اللعب. ومع هيك حبوا الإنجليش وصاروا هم يطوروا حالهم مهاراتهم، لأنه بصراحة هو أول ما تشوفي الأطفال أو الشباب عندهم تحدي مثلا من اللغة الإنجليزية، خلص حولها لهم للعبة رح هم يستمتعوا فيها، بنفس الوقت إنه كأغاني أو كأشياء مبتكرة تستخدمها بالتدريب. وأدوات التدريب اللي جدا كانت كبيرة معنا كمبرمج صغير وكعيادة قانونية رقمية، إنه كيف نسهل المواد علينا إحنا كعرب. ومين أكبر المستفيدين من مشروعك؟ كثير بركز على الفتيات، لأنه بصراحة الفتيات يعني ممكن أنا لأنه فتاة بنفس الوقت إنه قديش في عنا فتيات عم بنحرموا أشياء كثير بحياتهم، وخاصة بالقرى مثلا الأردن البعيدة عن عمان وقلة الإمكانيات الموجودة، فكانت الفتيات هم كثير بركز عليهم. فينا نتغاوز شوي معهم. طبعا أكيد. طيب بما أنه حكيتي أنه أنت بتركزي على الفتيات، بتتذكري أي قصة إيجابية صارت معك خلال المشروع وأثرت فيكي؟ بصراحة كان في كثير قصص، لأنه إحنا بنسمع من العالم. ففي العيادة القانونية الرقمية في عندنا مساحات حوارية آمنة. في أحد التدريبات كان في عندنا فتاة للأسف يعني بعد ما أخذت التدريب حسينا إنه وجهها كامل تغير. فهاي الفتاة كانت تتعرض للابتزاز الإلكتروني مدة 8 سنوات، ما كان عندها الجرأة لا تخبر أهلها ولا تخبر الجهات الأمنية في هذا الموضوع. فإحنا بالعيادة القانونية الرقمية تابعنا مع هاي الفتاة 8 سنوات عم بتقدم، يعني ما بقدر أحكيها بصريح العبارة، لكن ممكن التصور يوصلك نور، إنه هاي الفتاة بتتعرض لابتزاز مالي، بتتعرض لابتزازات يعني بكافة أشكالها للأسف. وكان يعني العامل النفسي، يعني ما بنسى جملتها بالحرف الواحد لما حكت شروق الحمايدة: أنا قبل
قبل ما أجيك على هاي الدورة كنت بصراحة رايحة أنتحر بسبب الابتزاز الكبير الموجود على هاي الفتاة والعامل النفسي الموجود. هذا الإشي خلاني أفكر كثير بمجتمعي، كثير في عنا قضايا سميناها إحنا ممكن بالمساحات الحوارية الآمنة القضايا الصامتة، بحيث إنه هي أي حدا من مستشارين العيادة القانونية الرقمية ترتاح له ممكن تحكي معه. فهاي الفتاة حكت لنا جريمتها وحكت الإشي اللي موجود عندها، فإحنا حاولنا نقدم لها كل الدعم وحاولنا إنه أيضا نشبك مع البحث الجنائي لحتى يساعدوها، وطلعت الحمد لله من الجريمة الإلكترونية. فقصص كثير مخبية لازم إحنا كشباب في مجتمعاتنا نحاول إنه نعرف هاي القصص ونساعد الناس قد ما وهي نقدر. بالفعل قصة مؤثرة وراحت من سلبية لإيجابية. كيف ممكن نستخدم الفضاء الإلكتروني للتشغيل والتوظيف ولدعم الشباب اقتصادياً؟ ممكن احنا حكينا انه اكبر مشكله ممكن تواجه الاردن بشكل عام هي البطاله، لكن انت كشاب وكصبيه انه كيف انت تطور من الادوات الرقميه الموجوده عندنا من خلال تطبيقات، في تطبيقات عم بتطلع لنا فلوس، في تطبيقات انت ممكن تعمل مثلا على اللينكد ان تعلمهم كيف يصنعوا السي في تبعتهم. بالنسبه كمان لموضوع انه كيف انت مثلا على الفوتوشوب على الاشياء الموجوده عندك كيف تصنع اعلان بشكل احترافي، الفيديوهات والمونتاج والتصوير، هذا عالم جدا كبير. فانت اذا اختصيت في هذا الموضوع والبرمجه وممكن نحكي انه انت كيف تستخدم وتستغل هاي الادوات التكنولوجيه وتتعلم لغه برمجه جديده وانك انت تطور عليها وتعمل مع شركات جدا كبيره ممكن انت تستهدفك كشاب وبتشتغل فريلانس. فانت ما تستنى بصراحه ايات حدا يطق بابك ويحكي لك هاي الوظيفه موجوده. فهذا الامر بصراحه كثير مهم، انه الادوات الرقميه كبيره وبنفس الوقت التطبيقات اللي عم تطلع، واحنا نبحث عن التطبيقات اللي عم بتطلع فلوس بشكل جدا كبير. حتى تعديل الصور قديش عم بيدخل على اشخاص قاعدين بيعدلوا صور او بيعملوا فيديوهات جدا بسيطه وجدا ممكن تروج مثلا للسياحه مثلا في منطقه معينه، كيف انت تبني لك محتوى رقمي ايجابي، محتوى يظهرك اعلاميا، بنفس الوقت هذا المحتوى تصنعه كشاب او صبيه في مجتمعك ويأثر بالعالم، وانت راح يكون في عندك دخل بكل بساطه من خلال الادوات الرقميه. لكن الفرصه بتيجي من عندك انت كيف تفكر في استغلال التكنولوجيا لتستثمر بحالك. طيب لو حكينا لك لخصي لنا اكثر شيء تعلمتيه من مشروعك او من تجربتك، ايش بتكون الخلاصه؟ الخلاصة من المشروع إنه إحنا كشباب سواء بالأردن أو بالوطن العربي إنه قد ما نقدر نمتلك أدوات رقمية، وهاي الأدوات الرقمية تساعدنا لنكون إحنا على أرض الواقع بدون ما نستنى وظيفة حكومية. وإحنا بنعرف ديوان الخدمة المدنية عنا بحكي لنا خلص مقفل كل إشي. فهذا الإشي اللي بيخلينا إحنا كأشخاص وكشباب إنه نمتلك أدوات رقمية. لو أنا أكون في آخر الدنيا وما عندي أياتها إشي متاح لإلي، لكن السمارت فون صار في كل بيت وممكن 1 و2 و10، لكن أنت كيف تحصل الفلوس من خلال هذا الموبايل اللي معك. يعني أنا بتذكر يعني تجربة لإلي إنه أنا ما كان عندي لابتوب في بداية حياتي وأنا بدرس برمجة، فكنت من خلال التليفون أصمم مثلا لوجو، أصمم أشياء موجودة وأبيعها للمجتمع المحلي، كونه ما كان في عندهم هاي الثقافة إنهم يصمموا على هاي التليفونات. وبعد هيك أسوقها وأجيب فلوس وجبت اللابتوب وجبت تليفون تاني وطورت من الأدوات التكنولوجية الموجودة عندي. فالبداية بتبلش من عندك. حلو. طيب شروق، انت بلشتي كفتاة صغيرة بالعمر ووصلتي لنقطة عالية من النجاح، شو بتنصحي الشباب والفتيات يلي بدهم يبلشوا من هلا؟ النصيحة الجوهرية انه ما تسمع للناس السلبيين، فالناس السلبيين والمحبطين حواليك كثيرين، ما تتوقع الحياة سهلة ووردية لهاي الدرجة، لكن انت اللي بتحدد من خلال شغفك ومن طموحك انك لوين بدك توصل. في عنا على الطاولة 4 ألوان، حتختاري منهم بس لون واحد اللي هو بتحسيه بيشبهك أكتر شيء أو شدك، وأنا بناء عليه حعمل لك تحليل شخصية حسب اللون اللي اخترتيه. بصراحة نور أقرب لون لقلبي هو الإشي اللي لابسته الأزرق. الأزرق. أوكي، اللون الأزرق بحكي لك إنك أنت إنسانة مرتبة، بتحبي التحليل، حذرة، بتسألي، ومنطقية. يعني الخلاصة تبعت هاي الصفات بتقول لك إنه أنت بتحبي تعملي الشغل بالطريقة الصحيحة. هل هاي الصفات بتشبه شروق الحمايدة؟ جدا. جميل كثير شروق. شرفتينا اليوم شروق، وشكرا كثير لكل المعلومات اللي قدمتي لنا إياها، وبنتمنى لك النجاح إن شاء الله بمشروعك. واليوم إحنا حابين نختم حلقتنا. مشاهدينا استنونا بحلقة جديدة من قصص كافيه مع ضيف جديد. منشوفكم.